نوصلوا الصوت تاعهم وندافعوا عليهم، فهمني كيفاش ندافعوا عليهم وما نسكتوش. والله ما ساكتين، كيما قال لك خونا حريه، منين تطيح l'occasion والله غير نهضر عليهم، والله غير نهضر ونقعد نهضر. ولازم خاوتنا الاحرار ثاني لازم يحضروا، ما يسكتوش، هضروا عليهم في les lives، هضروا، نهضروا على الحاجه، على الحوايج هذو، فهمتني كيفاش، باش تبان الحقيقة وتبان الحقيقة تاع المحامين هذيك والصوت تاع خوتنا هذو راهم يتعرضوا للتعذيب وراهم محقورين ومقهورين والعائلة تاعهم مرمدين. اسمح لي، تفضل. نقول لك واحد الحاجة خويا العزيز، انا شخصيا هذا نادر اللي راه يهضر معكم، انا نامن بالنخبه الحقيقية المثقفه اللي مامنه بالتغيير النظام، ماشي تغيير الوجوه. هذيك الناس هي اللي نتحي لها، parce que هذوك راهم يناضلوا في القضية بقلبهم وبايمانهم، يعني راهم حابين التغيير الجذري، كاع يتنحاو، ماشي تغيير الوجوه. انا هذيك هي النخبة الحقيقية المثقفه اللي نتحي لهم، اللي مامنه القضية بالتغيير. من الاخر خويا العزيز، هادو الناس اللي نتحي لهم انا. اما الناس اللي تحب تغير وجوه، هادوك نتوما ما عنديش علاقة معكم كاع، ومش راح نتكروزا معاكم في طريق. هذا هو، لازم changement radical، لازم تكون radical مع هذا la bande de voyous هذه، ما عندهمش بديل، كاع مافيا وكاع des voyous. واش تبدل الوجوه تاعهم؟ كاش تغيير الوجوه وما كاش الاخر. الشعب قال لهم تروحوا كاع، تروحوا كاع، تروحوا كاع، وقضية تاع وقت، فهمني كيفاش، قضية تاع وقت. هما النخبة كما قلت انت اللي حاب تبدل الوجوه وتدخل لك بواحد الطرق ومبادرات ونديروا كذا وعندنا مشروع وعندنا الاخر وكذا. non خويا، كان لا مشروع ما كان لا حوار مع هذه العصابة هذه. هذه العصابة هذه ماهيش تحت تحاور، هذه انها لازم يجبرها الشعب هذا انها تروح تنقرض من البلاد، تنقرض من الجزائر، فهمتني؟ لازم تنقرض هذا la bande de voyous اللي حاكمه البلاد، فهمني كيفاش، اللي دخلت البلاد في حيط، فهمني كيفاش، دخلت البلاد في حيط، paralysات البلاد. هاك تشوف الحرائق من كذا، ويحبوا يخترقوا الناس باي طريقه، عامليك ب les avocats هذو العبلاويين، بالمندسين تاعها، بالاخر تستعمل كل الطرق الخبيثة باش تسكت صوت الشعب وتسكت صوت الاحرار، فهمني كيفاش. تفضل تفضل خويا دادو، اسمح لي من قبيل قطعت لك الكلمه، تفضل. اسمع اخي، رانا live، رانا نتكلموا فيه، ما كانش بيناتنا هاد. والله تاعي مرحبا بالجميع، انا حتى واحد ما يفرض عليا مع من نطلع ولا ما نطلعش، فلان ولا ما تروحش عند هذوك ولا انا كم بالك كاين ناس ما تعرفنيش. انا كان عندي compte تاعي يسموه نادير ياماها، كان معروف بتاع ال live سياحه، كل خطره وين، كل خطره في ولاية من ولايات فرنسا، وندير live ونحوس مع خوتي. انا من ود الشعب، انا ماني معارض سياسي، انا مود الشعب ونهضر على الشعب ونهضر على خوتي المعتقلين ونهضر عليهم ونبقى نهضر على المحامين ونهضر على محمد عبد الله ونهضر على كاع الناس. انا ما عنديش نفاق خوتي، هذه هي، انا ما عندي حتى نفاق. والناس اللي كانت حابة تصورني في الوقفات، انا هبطت لكم اليوم مارسيل Vieux-Port، قلت لكم مرحبا بكم، وزدت عطيت لكم rendez-vous، قلت لكم يا خوتي السمانه الجاية الحد، اللي حاب يصورني في الوقفة ماذا به يجي نهار الحد لل Vieux-Port على 5:30، يلقاني تما ياك. غادي تفضلوا خوتي، رانا نناقشوا في الفكرة، واللي عنده، اللي حاب يطلع يناقشنا على المحامين، اللي حاب يطلع يناقشنا على المحامين وعلى المعتقلين وعلى يحيى خويا يطلع لنا، وماذا بيا نتناقش مع خويا، وانا نتناقش معك الفكرة ومش راح نتهجم عليك انت كشخصيا. تفضل دادو خويا، اسمح لي قاطعتك. non اسمع اخي، non فقط حبيت نقول لك هذا تاع الحدث تاع اليوم، واش صرا اليوم، هذا نتكلموا عليها من بعد ان شاء الله وبالتفصيل، ويكون كاين موقف ان شاء الله. هذا ما تفوتش هكذاك، ما تروحش هكذاك. وكنا نولوا للقضية تاع المحمدين، الله يطلق سراحهم. انا شخصيا حسب التفكير والمنطق، او سواء من جهة الإنسانية او من جهة الدين، لا، لازم نتكلموا على التعذيب نتاعهم، لازم. لكن السؤال المطروح درك، هادوك اللي كانوا يدافعوا على المحامين وهم خرجوا هاد المحامين وبانوا بالتصريحات نتاعهم انهم خونه ويساندوا نزار الحركي ولد الحركي 100%. يعني كيف المصير نتاعها درك؟ لان بالنسبة ليا اللي يدافع على حركي حركي، اللي يدافع على حر حر، وتدافع على خاين راك خاين. الناس اللي بهدلوني خويا العزيز، انا بهدلوني في les messages وبهدلوني كيف على جلد المحامين وقالوا انت طورة مضادة وانت كذا وانت فيك وفيك وانت كذا وكذا. هرواحوا دوك انتم يا ناس الزوامل اللي كنتوا تدافعوا على المحامين، هرواحوا طلعوا دوك نحط لكم المنشورة تاع المحامين اللي كنتوا تدافعوا عليهم. heureusement ما يجيش نعرف الناس كاع. دروك الحمد لله اللي ربي دروك بين باللي كنا على حق، وكل خطرة راه تبان حقائق باللي رحنا على حق. دروك هاد الناس اللي كانوا يدافعوا راهم في خانة الخائن. دادو par exemple كي من هذا دادو par exemple كي من هذا عبد الكريم زغليش ولا ما بايش ما نعرفوش انا، بالك من الناس اللي تعرفونه. واش حط المنشور تاعو على خالد نزار. تستطيع أن لا تتفق عليه، لكن بالنسبة لي في تلك المرحلة في الجزائر هذا الإنسان كان إنسان حتمي، ونتيجة هذه الكتابة شوية صغيرة non، ونتيجة لعصره. إيه. إيه، ونتيجة لعصره. إيه، نتيجة لعصره. إذن هذا الإنسان اللي راه يتكلم عليه هذا زغليش، هذا راه يتكلم على أكبر مجرم في الجزائر. وراه يساند. والله ما نعرفه دادو، أقسم بالله العظيم ما نعرف هذا الإنسان ذا زغليش عبد الكريم هذا. خويا حرية، هذا عبد القادر زغيلش هذا ولا زغليش، فهمني كيفاش. هذا ينتمي للجناح تاع الدولة تاع إيه، عبد الكريم تابع للجناح تاع الدولة العميقة. زبيدة كاغول و la clique، فهمني كيفاش. هذا كان مسجون، هذا راه كان مسجون في واحد la période، فهمني كيفاش، في اطار كان مسجون في اطار صراع تاع اجنحة، فهمني كيفاش. الاجنحة كانت متناحره مع بعضها، دخل للحبس في اطار تاع صراع تاع اجنحة، دافعوا عليه الاحرار، فهمني كيفاش، منهم محمد العربي زيتوت، ودافع عليه، دافع عليه كما يقول لك، دافع عليه مليح، فهمني كيفاش. دافع على هذا زغليش محمد، اسمح لي استاذ العربي زيتوت دافع على هذا زغليش عبد الكريم، دافع عليه en tant que مسجون، فهمني كيفاش. دافع عليه كان مسجون، دافع عليه قال لك هذا رئيس، ليه هضر عليه كي كان مسجون كي كان في الحبس. لا لا ما كانش باين في البداية. ايوا انا كنت ايه ما كانش يبان، قلت لك جماعة تاع زبيده عسول وبوراوي كيف هذيك تاع الدولة العميقة، فهمني كيف. دافع عليه كي خرج هذا الخبيث هذا اللي يديفوندي على خبيث كيما هو، فهمني كيفاش، على مجرم، دا يدافع عن المجرم هذا. كي خرج الحاجة الاولى اللي دارها، ال déclaration الاولى تاعو اللي دارها، ال live تاعو اللي دارو، هاجم الاستاذ محمد العربي زيتون، هاجموا بواحد الطريقة، يعني بواحد الطريقة ما تقدرش تصورها، فهمني كيفاش. تشوف المعدن، باش تشوف المعدن تاع الناس هذول راهم يدافعوا على المجرمين كيفاش دايرين، فهمني كيفاش. ما عندهمش شرف حتى يكون واحد دافع عليك يا سيدي، ما تشكروش ما تهدرش عليه، خلاص دافع عليه en tant que كنت مسجون، دافع عليك راح الحال في حاله وفرات. يا خرج يطاكي بايعاز، عطاو له instruction الدولة العميقه. كي خرج، parce que كانوا يتبعوا في الاحداث وشافوا الاستاذ محمد العربي زيطوط انه دافع عليه، فهمتني كيفاش؟ انه دافع عليه، خرج directement attaqua الاستاذ محمد العربي زيطوط، باش تشوف المعدن تاع الناس هذو المجرمين هذو اللي يدافع. كما قال لك خونا دادو، شوف، ما يدافع على الحر الا الحر، وما يدافع عن النذل الا النذل، فهمني كيفاش؟ الا النذل. زعما الشعب الجزائري كاع على باله بلي هذا مجرم، قتل الناس، خرب البلاد، سرق البلاد، نهب هو ولاده، قتل حتى مرته. هذا المجرم تاع نزار قتل حتى مرته قدام ولاده، والحق انه تدخل وليدو، parce que وليدو réclama، قالوا دي كيفاش الاخر، الحق دار له carte psychiatrique ودفعه حتى لجوانفيل. هذا المجرم هذا تاع نزار، هذا اللي قتل مرته وقتل الشعب الجزائري ونهب الشعب الجزائري، ومازال الى يومنا هذا يدافعوا عليه. تفضل اخويا. جوانفيل، hôpital psychiatrique في البليده، فهمتني؟ دار له الاخر، دار له carte psychiatrique، فهمني كيفاش؟ باش au cas où يرفد به قضية ولا تكون القضية تاعو مرفوضة لانه انسان مختل عقليا. شفت الخبيث كيفاش يخمم؟ شفت الخبث كيفاش يخمم؟ اسمعني يا خويا.